العاصمة يعني والتاريخ تاعها عبر العصور اللي مروا عليها عدة civilisations. ان شاء الله يكون نال اعجابكم. هذا كان شريط اللي درناه حوالي 3 سنوات ولا 4 سنوات، ودرت شريط واحد اخر اللي ديت فيه الجائزة الاولى. راني ندير شريط واحد اخر ثاني على العاصمه. الاخ وقيلا حاب يدخل كلمه. نعم. تفضل. احنا حبينا وكان يكون بالعربيه. ان شاء الله اخويا، كاين واحد بالعربية ان شاء الله. normalement اللي كاين، normalement كان بالعربية كان يخرج مليح. ان شاء الله، الله يرحمه. شوية تعرف. بارك الله فيك، هذه نقطة مليحه. حنا خاطر كي نديروه parce que نسافروا به الدول. معليش معليش. نسافروا به الدول، كاين اللي يسمعوا بالفرنسيه. بارك الله فيك. حنا اليوم راكم حاضرين معنا، ان شاء الله راح تعيشوا معنا قعدة جزيريه عاصميه، وراح نتطرق ونتكلم على عده حفلات، الحفلات الدينية اللي مرتبطة بالدين الحنيف، دين الاسلام، واللي ما لازمش ننساوها ونخلوها ونرخصوها ونكروها لولادنا، لان عندنا مسؤوليه. احنا كانت لنا الفرصه، عشنا شوية مع.